السلام عليكم خوتي خواتاتي محبين اثاث ثقه. اليوم راح نقول لكم les bahuts، les argenteries. واش نقول لكم خوتي، من بعد عطونا رايكم. اليوم راح نبدا لكم ب les bahuts modernes. اليوم نبدا لكم بهذا، بسم الله. هذا ال bahut درنا فيه 2 متر، درنا له design هنا شبه امواج في المراية تاعو كذا ومثله. خوتي نعطيكم هذه المعلومة، في ال bahut هذايا ما يجيش متلاصق مع ال bahut، هذا يجي بالتعلاق يتعلق. درنا فيه 2 متر، السعر تاعو درناه 8 ملايين و800 برك boîte. درنا له هنا 4 portes، واحدة بسم الله، زوج، ثلاثة، أربعة. يلفت خيرك يلا. حنا الجزائريين في les bahuts نحبوا حاجة بليتسا، حنا نعرفوا بعضنا بعض فيها، نديرو قدومنا نديرو صوالحنا les services كذا كاع يتخباو لداخل. هذا خدمناه géant la finition خوتي، toujours عند اثاث ثقة تلقاو la finition. هاي ليكم خوتي. نروحو لل deuxième bahut. هذا ال deuxième bahut خدمنا فيه 1 متر 80، خدمنا حتى l'argenterie تاعو، ودوك نوريها لكم. حاجة من نوع رفيع، boîte، درنا له 4 portes و simple bon، زدنا له هنا tiroir، درنا له قاعة زجاجيه هنا بال noir، هنا في les côtés تاعو خدمناه بال biseau ثانيك في ال noir، l'encadrement كاع. السعر تاعو درناه 8 ملايين و800 برك ثاني و boîte. هاذيكم خوتي simple bon. ال métrage تاعو نعاود ناكد لكم فيه 180 برك. ودوك تابعوني نوريكم l'argenterie تاعو. l'argenterie تاعو ثاني خدمة واحدة، درنا فيه deux blocs bas، درنا له 3 tiroirs، تكفى الله يا ربي 3 بيبان. هنا خدمناه بال multiplis، هنا l'encadrement خدمناهم كاع بال hêtre، ثاني درنا 3 بيبان زجاج. هاوليكم خوتي يا خيرك يلا. ودرنا له السعر تاعو ثاني 8 ملايين و800 برك، ال métrage تاعو فيه 280. حنا الجزائريين دوكا على جال les appartements ولينا في الضيق، اسمها نخدمو على حساب الطلبيات تاعكم. واو خوتي l'argenterie ال bahut خدمة واحدة يخرج لك assorti. نروحو لموديل واحد اخر تاع ال bahut، خدمناه ب design شباب بزاف، وفيه 1 متر 70، درنا له 3 portes. يلفت خيرك يلا. وهنا الداخل درنا له في الوسط زوج طاجيرات plus tiroir. ودائما عند اثاث ثقة خوتي خواتاتي تلقاو غير la finition. La finition ها ال finage يبان. وهنا الزجاجة تاعها خدمنا ال design تاعها. واش تشوف في ال bahut من تحت تشوف هنا في الزجاج motif واحد. و toujours كي نخدمو قاعة زجاجية هنا في les côtés نخدموها ثاني بال noir يخرج متابع. و toujours الزجاج ب précision. تابعوني نزيد نوريك. والسعر تاعو درناه ب 11 مليون و800 برك. نزيدو نروحو لل bahut واحد اخر تشوفوه. خاوتي خواتاتي نزيد نوريكم موديل واحد اخر اللي خرج la couleur تاعو شابه بزاف، marron doré. درنا له 3 portes بسم الله. يلفت خيرك يلا. زدنا له tiroir هنايا. و toujours عند اثاث ثقة تلقاو la finition. حنا لو ما تكونش la finition ما درنا والو. و toujours ال métrage تاعو 260، ودرنا له السعر تاعو ب 8 ملايين و 8 ملايين و500 برك bois hêtre. خاوتي بعد ما بينت لكم كاع les bahuts تاعنا، دوك انا نجيب لكم موديل جديد خدمناه بال hêtre، حاجة تحفة وموديل جديد. ها لكم خاوتي في امات كبابا درنا له 4 portes و la finition. toujours عندنا la finition حنايا، حنا ما تكونش la finition ما درنا والو. نزيدكم هنا درنا له tiroir bien propre bien fini. خاوتي شوفوا الداخل يلفت خيرك يلا. وهنا درنا له encadrement بالمراية géant يعمر الصالون الله يبارك. و toujours عند اثاث ثقة تلقاو غير la finition. والسعر تاعو درناه ب 9 ملايين و200 برك. وخاوتي تابعونا ولا سيرونا، حنا في خدمتكم. خاوتي خواتاتي بعد ما بينا لكم كاع les bahuts، دوك غنوريكم les argenteries. نبداوكم هذه l'argenterie de coin اللي خدمناها كاع hêtre géant، حاجة من نوع الرفيع. درنا لهنا بالزاج، درنا لها 3 étages، هنا درنا لها باب ouvrant، زدنا لها طاجيره، هنا les panneaux تاعها encadrement كاع تانيك، درنا فيها double bas. La finition خاوتي ما نحكيلكمش، toujours عند اثاث ثقة تلقاو la finition فيها design شباب. واش تشوف ال porte تحتانيه، تشوف هنا porte فوقانيه بالزاج motif واحد. وضربوا معنا نظرة. نزيدو لكم خاوتي في محل اثاث ثقة toujours. هنا عندنا style l'importation، عندنا moto الله يبارك، عندنا les tables basses، عندنا chambre d'enfant. نزيدو نوريكم خاوتي ثاني هذا موديل واحد اخر خدمناها في قلبي. Au lieu هنا خاوتي اللي نديرو deux tiroirs، حنا درنا la porte ouvrante directe bois hêtre، toujours خدمة واحدة. والسعر تاعها خاوتي هذه درناها ب 3 ملايين و800 برك، حاجة من نوع الرفيع. هاي لكم خاوتي، هذا هو محل اثاث ثقة، toujours كاين جديد. هذه argenterie carrée فيها 1m80، عندنا ال bahut تاعها. خاوتي خواتاتي واش نقول لكم، toujours تابعونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime وحنا في الخدمة. سلام.